ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في النهارده كده عند ام عبد الله. ده الشارع اللي بعد شارع البنك على طول، اول ما بتخش اول تقاطع هي بتبقى فرشه. عندها الشنط البيبيهات، ده الشنطه دي ب 70 جنيه. شايفين شكلها؟ ايه دول ستتين. ايه الشنطه ب 70 جنيه، بامبا في لبني. شايفين ما شاء الله شكلها جميل، عندها حاجات حلوه قوي. النهارده هنشوفها مع بعض. قماش المتر ب 40 جنيه، ب 40 وب 35. لا حلوة قوي دي كويشة، ب 40 وب 35. ده كله فين؟ عند ام عبد الله في سور 3 عند ام المصريين. والكيلو بتاعه ب 80، لو هتاخدي بالكيلو يبقى الكيلو ب 80. حلوة قوي دي، دي مقصوصة جيبة كلوش. ايه ايه شايفينها؟ مقصوصة جيبة كلوش، حلوة قوي دي. ده قماش بالكيلو، في حاجات مقصوصة على فكرة. ايه المتر بتاعها فيه ب 40 وفيه ب 35، ولو بالكيلو يبقى بايه؟ ب 80 جنيه. دي حتت صورية دي، ايه حتت صورية، في حتة ب 5، حتة ب 10، حتة ب 30. حتة ب 30 يعني ب 10 وب 5 وب 10. شايفين الحتة دي؟ دي حتت صغيرة اهي، جميلة اوي دي. شايفين الشغل بتاعها والتطريز بتاعها؟ جميلة تحفة. ده كيلو ب 100، ده كيلو ب 100. حلو قوي دي، جميلة تحفة دي. شايفينها ما شاء الله جميلة قوي. شايفين الشكل بتاعها؟ دي ب 100. ايه شايفين كده؟ ما شاء الله الاشكال كلها حلوة. عندها حتت بقى، حتة ب 10، 15، و20، مش كله، كل حتة ولها سعرها. حلوة قوي دي، شايفين ما شاء الله شكلها تحفة. شايفين الحتت دي؟ دي بالكيلو. دي بالكيلو، جميلة قوي. كم اللي في ايدك ده؟ ب 40. بيعي ب 40؟ اه ورولي كده. كل شوف حلو الاسود بتاعه، حلو بس مغرقة معاه. جميل. المتر بتاعه ب 40؟ ده ب 70 جنيه المتر. ده ابيض، المتر بتاعه ب 70. جميل، شايفين ده تحفة، المتر بتاعه ب 70 جنيه. ده كمان، ده المتر بتاعه ب 70. حلو قوي ده ب 70. ملهاش اخر، ده كمان ب 70. ايه ملهاش اخر من الاول؟ لا هي جميل قوي. عايزه تاخديها كلها؟ ممكن يا بنتي. ده وسط كلوش بكام قال؟ عبد الله ده بكام يا عبد الله؟ عبد الله ده بكام؟ وتعملي له بقى من فوق انت. اه الجزء اللي فوق ده كلوش بستنى. هو عايز بابت، انا عايز جبن، وعايز عاوز ايه؟ وعاوز عروس، عاوز عروس، وعايز عريس. تعالي خدي كمية فوان يا دي كلفة، دي كلفة، دي كلف. اه حلوة. شوفي عايزة كم متر. هو في النهاردة امتحان ثانوية عامة؟ النهاردة تالت. حلوة قوي دي، جميلة. شايفين شكلها تحفة بصراحة. دي بكام يا عبد الله؟
الكولف دي بكام؟ عبد الله ده بكام؟ متر واحد. المترو ده بتاع بعشرة جنيه بصراحة. جت جايبة تشكيلة حلوة من الجبرات، عندها فساتين متر الفساتين زي ما انتوا شايفين كده اللي ماشي السواريه. المتر بتاعه بسبعين، في بسبعين وفي بستين وفي بخمسين، وفي عندها الحتة بخمسة وبعشرة بخمستاشر، مش كله، كل حاجة ولا سعرها. كل احنا بنشوف الجبرات ده المتر بتاعه بعشرة جنيه. الشغل ده حلو، شايفين ما شاء الله. بكام ده؟ 10 ده يا عبد الله؟ يمين الله واحد، والله كله واخده واحد. بنتها نعرف ما كسبتش ده متر ب 70. ده كمان 70، حلو قوي ده. الفكره دي المتر ده 3 ب 10. والسواري ده بكام؟ 70؟ ده ب 60. ده ب 60؟ حلو والله، ب 60. متر بتاعه ب 60. واللي في ايدك ده بكام يا عبد الله؟ بكام ده يا عبد الله؟ ده ب 70. حلو قوي، شايفين الشغل بتاعه. المتر بتاعه ب 70 جنيه. بكام ده يا عبد الله؟ 10؟ حوالي 5 و3. اللي زي ده بكام؟ بس يا محترمه اسيب كده والنبي. ها؟ اللي زي ده بكام يا عبد الله؟ ب 70. يا عبد الله؟ صغيره 40. عبد الله اللي زي ده بكام؟ دي اللي 3 ب 5. 3 ب 5؟ ده 3 ب 5. والمتر ده بكام؟ ده ب 10؟ بنجي اتقص لغايه عشان المرايه. ده ب 10 صح؟ لا لا لا. يا عبد الله؟ 10. المتر ده ب 10 صح؟ 10 والاثنين ب 15. عشان المكاتب تبقى كبيره. انا بعمل، انا بعمل ايه؟ 10 والاثنين ب 15. يا حبيبتي المرتبه حلوه قوي ما شاء الله، جميل. ايوه شايفين الالوان؟ جابت مراكز، جابت حطيت لها كروس. ده ب 10 عندها حاجات حلوه قوي النهارده. اللي زي دي بكام يا عبد الله على بعضها كام؟ اي يا عبد الله؟ اي يا عبد الله؟ ده عامله كام؟ يعني ده متر ب 10؟ حلو قوي الكريش ده. المتر ب 40 صح؟ يلا لو عجبكم الفيديو ما تنسونوش باللايك والشير. لو اول مره تشوفي قناتي اشتركي فيها وفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. زي ما انتم شايفين كده الحاجات ما شاء الله، عندها حاجات حلوه بصراحه. الاسبوعين اللي فاتوا جايبه شغل حلو قوي. امال ده ايه ده؟ امال ايه؟ امال اتحط على عسل. ده عامل كام ده؟ اي عبد الله؟ بتاع ايه ده عبد الله؟ ده الايه ده؟ ده التتريس ده بتاع ايه ده؟ ولا ده؟ ده بيتلزق بالمكوى. ده بيتحط على فستين؟ ده عامل كام ده؟ ب 20؟ ب 20؟ عبد الله. وده كمان ب 20. حلوة قوي دي ب 20، جميل ما شاء الله. ده ايه ده؟ ده كب. الكب ده ب 20؟ حلوة قوي الكب ده ب 20. عندها حاجات حلوة قوي النهارده. ده كله فين؟ عند أم عبد الله. ده ساري. الساري ده بكام يا عبد الله؟ ده بكام؟ ده معاك. حلو قوي. ده معاك. ده ب 60؟ افردوا كده. هاتوا افردوا وما تفرقش. المتر بتاعه ب 60. شايفين جماله ما شاء الله، جميل قوي، حلو قوي الشغل بتاعه. المتر بتاعه ب 60. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، استنوا ان شاء الله الفيديو القادم.